الحمد لله الذي كرم الإنسان بالعقل والتفكير وهداه إلى ما يسعده في الدارين، الذي رسم طرق السعادة للمؤمنين وفتح سبل الفلاح للسالكين، ورفع العلماء إلى أشرف المناصب وأعلى المراتب، وأفضل الصلوات وأزكى التسليمات على سيدنا ومولانا محمد إمام العلماء وقدوة الصلحاء، الذي حمل العلماء أمانة العلم وأمرهم أن يبلغوه للناس، وعلى آله وصحبه الأئمة الهداة الذين جاهدوا في سبيله حق الجهاد. أما بعد، فيا رئيس الحفل الكريم ويا ضيف الشرف العظيم، أيها السادة الضيوف والمستمعون الكرام، إننا لفي فرحة غامرة ومسرة شاملة تفيض وجوهنا بشرا وتمتلئ قلوبنا سرورا وتنشرح صدورنا طمأنينة، استخرجنا من هذا المعهد العلمي العريق، وأقيم هذا الحفل المبارك لتكريم العلماء الخريجين الذين تمسكوا بالدين والشريعة واجتهدوا في الحصول على العلوم الدينية وبذلوا جهودهم لنيل الهدف المنشود. وهذا الاجتماع الحاشد أكبر حافز لهم أن يرفعوا رؤوسهم ويفتخروا على ما سعوا لأجله. أيها الضيوف الأجلاء، من أصعب الأمور صنع الإنسان وتغيير نفسه وقلبه وفكره. هذا التغيير ليس بأمر هين، بل إنه عبء ثقيل. التحكم في مياه الأنهار والبحار وتحويل مجراها سهل، بل أي تغيير في معالم هذا الكون أسهل من تغيير النفوس. إن بناء الرجال أهم وأشق من بناء المصانع والمؤسسات الضخمة، ومن رصف الطرق وإنشاء المعاهد العلمية والمستشفيات. هذه هي الضرورات الحيوية اللازمة لاستقرار المجتمع. أما الإصلاح في الإسلام فهو يوجه الإنسان إلى إخراجه من الظلمات إلى النور، وإلى تهذيبه وتربيته على أداء الأمانة. هذه هي المكرمة النبيلة الجليلة التي قام بها إمام المرسلين سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فحول وجهة الإنسان من كافر شره حريص إلى مؤمن أفيف قلوب. ماذا تغير فيه؟ تغير القلب، وتغيرت الموازين، وتغيرت الاهتمامات. لقد ولد من جديد ولادة الحقيقية، وتحول الحفاة العراة الذين عبدوا الأصنام إلى خير أمة أخرجت للناس.
وقد أعطانا رسول الله صلى الله عليه وسلم المنهج الرباني المهيمن والدستور الخالد والعقيدة السليمة من البدع والخرافات، وربط بين متبعيه برباط الأخوة والحب والمساواة والإيثار، وغرس في نفوسهم الإيمان فأحكم بنيانا. في العالم المتحضر يقولون قامت الجامعات الضخمة والمتنزهات، ورصفت الشوارع، وشجدت القصور والمصانع، ولكن نسي الإنسان. فما أغنت عنه هذه المهدية شيئا، ماذا يغني هذا الأمران؟ والروح مريض والقلب فاسد. وإلى جانب آخر يعلم أعداء الله جيدا جذور هذه الأمة، وهم يريدون تمس معالمها وغرس بذور الإلحاد والانحلال والضلال، وإطفاء روح الإسلام. في هذه الظروف العصيبة أمام المدارس الإسلامية تحديات جسام لمواجهة الإلحاد والضلال، فلا بد من إعداد المثقفين المؤهلين الذين يقفون حياتهم للدين ويصدقون في القول والعمل، ويبعدون عن المداهنة والمساومة، ويتزودون بالعلوم الإسلامية ويستوعبون بالعلوم العصرية لمواجهة التحديات والتيارات الفكرية. واعلموا وتيقنوا أن المستقبل لهذا الدين، لأن العالم في أمس الحاجة إليك، وأن عاقبة الشرك ومعال الكفر إلى زوال. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. قال سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه: نحن قوم أعزنا الله بالإسلام، فإذا ابتغينا العزة بغيره أذلنا الله. وأخيرا نشكر الله تعالى الذي وفقنا للالتحاق بهذه الزاوية العظيمة، ونهدي إهداء التشكر والتعظيم لشيخنا الكريم روحي ومربي بیر سردار احمد عالم القادری، الذي هدانا بتعاليمه إلى طريق العلم والحكمة، وهيأ لنا كل وسائل التربية. نسأل الله تعالى أن يطيل عمره، نسأل الله تعالى أن يرفع مقامه في الجنة. ونتقدم أيضا بالتشكر والتعظيم لشيخنا الكريم بیر محمد اویس احمد القادری، الذي يسير على خطى والده الكريم. نسأل الله تعالى أن يطيل عمره ويبقي ظله علينا، وخصوصا إلى ملك العلوم والفنون صدر المدرسين العلامة محمد سعيد الأزهري، ثم الأساتذة الأجلاء الذين زودونا علما وثقافة وتربية، وسلكوا بنا مسالك الجهد والعظيمة. نسأل الله لنا ولكم العافية والكرامة في الدنيا والآخرة، والسلام.